مشاهدينا الاعزاء، مشاهدي قناة البغداديه، اهلا ومرحبا بكم في لقاء جديد اليوم في احتفالات الجالية العراقية مناسبة عيد الفطر المبارك، حيث تقيم هنا الجالية العراقية احتفالا بهذه المناسبة. راح ننقلكم الى اجواء الاحتفال ونتمنى لكم تقضون احلى الاوقات، واهلا ومرحبا بكم ويانا في سان دياغو. وياكم يلذ العيش ويطيب. هديل القرغولي. شو تقدمين للشعب العراقي بمناسبة العيد؟ والله اقدم لهم احلى التهاني التبريكات، ان شاء الله يا رب الله يحفظهم من كل مكروه، وكل عام وهم بكل خير ان شاء الله يا رب. اذا نقول كل عام وانت بخير، ان شاء الله عيد سعيد عليكم. Thank you so much. دائما تلتقون الجالية العراقية بالمناسبات والافراح؟ يعني مو دائما، ايه. يعني بين ايه، بين فترات متباعده. نسيت ليالي وأيام بعيد عنك حياتي عذاب. التهاني والتبريكات، واتمنى ان تنزال هاي الغمة وهاي كل الذبح ويصير قلب على قلب نتكاتف. بس كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير، واتمنى من الشعب العراقي ان يلزم قلب إيد على قلب وايد بايد، ونقول له داعش ولي منا، احنا عراقيين باقين ارضنا هاي ترابنا، ماكو دولة خلافة إسلامية، كلتنا كرد وعرب ومسيحيين ويزيديين وصابئة اخوان دم واحد. ميحانة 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 ميحانة، غابت شمسنا الحلو ما جانا، حيك حيك بابا حيك، ألف رحمة على بيك، هذول اللي عذبوني هذول المرمروني، وعلى جسر المسيب سيبوني. عام وانتم بألف خير، وإن شاء الله يا رب يحرسكم ويحميكم، ورمضان كريم عليكم وعلى أمة لا إله إلا الله. عيد سعيد. عيد سعيد. قولوا له رغم البعد كل لحظة هو وياي، حلمي ونيسي صباح كل منيتي بدنياي. قولوا له رغم البعد كل لحظة هو وياي، حلمي ونيسي صباح كل دنيتي بمنياي. عراقية وشايلة اسمك للأبد دوم، وظل الموت أحبك ما نسيتك يوم. عراقية وشايلة اسمك للأبد دوم، وظل الموت أحبك ما نسيتك يوم. شما دار بي الزمن وش ما فرقتنا المحن، حبي إلك حبي إلك شمعة فرح وما تنطفي يوم. شكرا. مشاهدي قناة البغدادية، مشاهدي برنامج يسعد صباحك يا عراق، أتمنى تكون جولتنا اليوم قد نالت إعجابكم. التقينا بعدد من الفنانين وعدد من المشاركين في هذه الأمسية. هذه تحياتي لكم ياسين الربيعي لقناة البغدادية من ولاية كاليفورنيا الأمريكية.